ومرتي مسافرين على دبي. أنا بعتذر منكم يا جماعة على الانقطاع في آخر فترة، لكن زي ما بتعرفوا معظمكم أنا عم بحاول أصير مليونير، وللأسف صرت مديونير سالب 14,000، وهذا الموضوع راح أحكي لكم عنه أكثر. انصدمة انصدمة. ما أنت بتعرفي. لا ما بتعرف. لا أنا ما بعرف، هلا عرفت زي الناس. راح تعرفوا شو القصة كاملة بس ينزل إن شاء الله الفيديو على اليوتيوب. يا جماعة ما راح تصدقوا مين قاعد جنبي في الطيارة. شو جابك؟ شو جابك؟ شو رايح تسوي في دبي؟ عندي شوية شغل، وانت شو؟ أنا رايح أدور على المليون. اللي تبعه فلة. تبعونا فلة. ليش؟ عشان عم بحاول أصير مليونير، فيعني خطوة خطوة إن شاء الله بتوصل. اسعى، وبقول لك ربنا إنه اسعى وبسعى معك. تمام، اسعى مع أبو فلة. شو عندك شغل؟ بز بز بز. رايح أحضر خطبة غيث مروان. أنت مش معزوم؟ أنا مش معزوم على فكرة. يمكن نسي يعزمك يا زلمة. والله يمكن نسي، أو يمكن لأنه أنا والله عزمتك غيث على عرسي، مو مفكر أنا ما عزمته، بس والله عزمته. لا لا نسي نسي، مستحيل غيث أطيب من هيك. ألف مبروك.